السلام عليكم. اليوم جبت لكم طريقة جديدة في الداتا كومبريشن أو الليتر كومبريشن بعد ما شرحنا على الهوفمان كودينج وطريقتها في ضغط البيانات وفعالياتها وسلبياتها وإيجابياتها في الدرس الماضي. اللي ما متابع الدرس هذاك يقدر يدخل على قسم الشروحات الديسكريبشن، تدخلون الدرس هذاك وبعدين تكملون هذا الدرس. في البداية نتعرف على السيد شانون. منو هذا شانون؟ شانون طبعا يعتبر واحد من المؤسسين لفكرة الانفورميشن ثيوري، وطريقته في ضغط البيانات تعتبر من الطرق الراجحة والمهمة. يعتمد في الأساس على احتمالات ظهور الحروف في الكلمة الواحدة. يعني مثلا احتمالية ظهور حرف الأي لنفترض إذا كانت كبيرة فيحاول يضغط الحرف أي، بالمقابل يفتح المجال للحروف اللي احتماليات ظهورها صغيرة، يفتح المجال فيها بحيث تاخذ المجال الواسع. طبعا كلنا نعرف انه الحروف في الاسكي كود كل حرف يمثل 8 بت اللي بما يعادل الواحد بايت. فالغرض العام من الضغط هو استعمال أقل من 8 بت لكل حرف، وهذا طبعا للحروف اللي تكثر ظهورها في الكلمات وفي الجمل، تكثر ظهورها في الكلمات والجمل. طبعا لا أطول عليكم الموضوع، راح ندخل ناخذ مثال وراح تتوضح عندكم الفكرة. فقط تابعوني وظلوا معايا حتى توضح الفكرة أكثر قدامكم. هذا المثال أنا حطيت القيم فيها، قيم ظهور يعني هذه عبارة عن حروف A B C D E F إلى آخره. القيم هذه ظهور الحروف، قيم ظهور الحروف هذه ممكن تتغير. يعني ممكن يجيك واحد باحث في اللغة يقول لك لا والله الأي احتمالية ظهورها مو 35 بالعشرة، يعني 3.5 بالعشرة، ممكن ظهورها نص بالمية. يعني فيعني لا تحطون في بالكم هذه النسب، لأن أنا فقط حتى أوضح لكم المثال حطيتها قدامكم. هذه الحروف عندنا يعني المعلومات اللي حتتوفر عندنا في السؤال هي الحروف واحتماليات ظهورها في الكلمة. طبعا أنا لما أذكر لكم سؤال أنا دا أدرس تدريس جامعي، فبالتالي حتجيكم أسئلة في الشانون مثلا، احتمال في الجامعة يعطيكم الأستاذ كسؤال هذا السؤال ويقول لك اضغط لي هذه البيانات إلى آخر حد، وأنا راح أمشي معاكم فيها خطوة خطوة حتى تتعرفون على كيفية ضغط البيانات. نجي على كيف نضغط البيانات. احنا عندنا أهم نقطة في الشانون هو الليفت اوف تري والرايت اوف تري. حطوا في بالكم قاعدة أساسية. الليفت اوف تري طبعا هذا الجدول ممكن نعمله مقلوب وبالتالي يكون ليفت ورايت عندنا، بس أنا عملته فوق وتحت، فبالتالي الفوق دائما صفر الفوق الخط هذا، واللي تحت الخط دائما يكون واحد. هذا خلوه في بالكم. طيب نكمل المثال. احنا عندنا الاي والبي صفر، قيمتها 0.55. الباقي المتبقي احتماليات ظهورها، مجموع احتماليات ظهورها 0.45. طبعا هذه عملتها، هذه الارقام ما عملتها اعتباطا، سويتها بحيث تلائم الرقم واحد، يعني بحيث مقابلها يكون مجموع هذين العددين يكون رقم واحد. لهذا السبب قسمت الجدول إلى قسمين، بحيث إذا تسألوني ليش قسمتها، ليش ما تقارن الأي اللي هو هذا بالبي باللي تحته، لأنه هذا ما يقابل 50% من الواحد. فأنا في أول خطوة لازم أتحرك على
لما يقابل 50% حتى بعدين اروح لها خطوة خطوة. الان ايش نسوي؟ على ضوء الفرضية اللي ذكرناها، على ضوء الفرضية اللي ذكرناها هو انه اللي فوق الخط هذا الاحمر يكونون صفر، واللي تحتها كلها تكون واحد. نجي نرسم صفر صفر واحد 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 واحد. هذا حطينا الكود الاول او القيم الاولية لكل حرف. نجي على الخطوة اللي بعديها. الخطوة اللي بعديها احنا لانه فوق عندنا فقط احتمالين، واحنا اصلا دا نتكلم على الباينري كود، فبالتالي نرسم العدد الرقم احتمالية ظهوره كبيرة نسويها صفر بحيث نصغر قيمتها، واللي احتمالية ظهوره قليلة نعمله يعني اللي أقل من الجزء العلوي نعمله واحد. نجي إلى السي. كيف نعمله؟ نقارنه ما بين نقارن السي مع اللي تحته. السي مع اللي تحته، السي قلنا اللي فوق الخط واحد صفر، واللي تحت الخط كله يتحول إلى رقم واحد. طيب نكمل. هذه معناها احنا حطينا القيم الأولية لجميع الحروف. نكمل ننزل جوا أكثر. الدي نقارنه مع الإي والإف، نحط صفر للدي وواحد واحد للإي والإف، الطرف العلوي من الشجرة والطرف السفلي من الشجرة، صفر واحد واحد. طيب آخر شيء نعمله هو أنه نقارن الإي والإف بحيث يكون الطرف العلوي من الشجرة صفر والطرف السفلي من الشجرة واحد. وبهذه الطريقة نكون حصلنا على النتائج مال الحروف، بحيث الإي، خليني أفتح صفحة جديدة حتى تشوفون الريزلت بشكل واضح، بحيث يكون الأي لتر صفر صفر، والبي لتر صفر واحد، والسي لتر واحد صفر، والدي واحد واحد صفر. يعني احنا حيكون عندنا أقل قيمة أو أقل احتمالية ظهور عندنا اللي هو الواحد واحد واحد عبارة عن 4 بت. من 8 بت نزلنا إلى 4 بت. ناخذ مثال على هذا. يعني إذا أعطونا إحنا خلينا نقول حرف أو كلمة هي بي اي بي اي دي اي دي اي بي اي سي اي دي اي، نجي نحط أمام كل حرف على ضوء هذا الجدول، نحط أمام كل حرف القيمة. إحنا طبعا طلعنا القيمة، فبالتالي لازم نحول الكلمات أو الحروف هذه إلى قيمها بالباينري كود، فبالتالي يطلع لنا هذه الرموز. طبعا هذا الكومبريشن. الديكومبريشن لازم يعطيك هذا الجدول. إذا ضغط البيانات لازم يعطيك هذا الجدول بحيث تقدر تفتح البيانات في الطرف الثاني. يعني ما أرسل لك بي اي بي اي بي اي، أرسل لك هذه الرموز إلى آخره، أو هذه الباينري كود إلى الأخير، وأرسل لك هذا الجدول. أنت راح تعرف إنه هذا الجدول هو عبارة عن فك لهذه الرموز. كيف تفك هذه الرموز؟ يعني قبل ما ندخل إلى العملية الحسابية، مثلا تجي يجيك صفر واحد، أنت تجي تشوف هنا الأي دا يبدأ بالصفر واحد، لا. البي دا يبدأ بالصفر واحد، نعم. غيره في يبدأ بالصفر واحد، لا. معناها هذا حرف بي اللي هو هذا. بعدين دا ينطيك صفر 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 واحد. في مثل هذا الرمز هنا؟ لا، ما في. إذا تجي تاخذ الصفرين. في مثل هذا الرمز؟ نعم في الأي. وهكذا تكمل إلى أن تفك الشفرة، فبالتالي أو إلى أن تفك الكود الباينري كود. فبالتالي احنا في هذا الدرس أعطيناكم نبذة مختصرة عن الكومبريشن والديكومبريشن. طيب كيف نتأكد أنه عملية الكومبريشن أنجزت وإحنا فعلا ضغطنا البيانات، والبيانات احنا نجحنا في الضغط، أو كيفية التوصل إلى نتيجة أنه
طريقة شانون فعلا فعالة في ضغط البيانات. نجي هنا، إذا اعتبرنا أنا في بداية الدرس ذكرت لكم إنه كل حرف هي 8 بت. إذا نجي نحسب هذه عدد الحروف هنا 14 حرف، وكل حرف يساوي 8 بت، فمعناها إحنا هنا عندنا هنا إذا أرسل لك إياها حروف فمعناها راح يرسل لك 112 بت. طيب إذا أرسل لك إياها كرموز كم تطلع النتيجة؟ إذا أرسل لك إياها كرموز تحسب مجموع عدد الرموز هذه، فيطلع لك إياها 35، يطلع لك إياها 35 بت. 112 بت و35 بت. وانت قيس على الملفات الكبيرة الضخمة. أنا دا أتكلم لك إياها عن البت لأنه أنا أنطيتك 6 حروف أو 14 حرف بالمجموع. فأنت إذا تحسبها بمجموع ملف ضخم جدا محول وبدون ضغط، فإذا أرسل لك إياها مضغوطة فبالتالي معناها إنه حيرسل لك واحد من 3، يعني القيمة تعادل الثلث، 35 قريب من الثلث ل 112. فأنت من خلال هذا الموضوع اكتشفنا أنه طريقة شانون فعالة جدا وراجحة جدا في موضوع ضغط البيانات. أتمنى أنه أكون وفقت في درسنا لهذا اليوم. استمروا معي حتى أقدر أستمر معاكم. لا تنسوا دعمنا بالإعجاب، باشتراك بالقناة، وكذلك إذا كان عندكم أسئلة واستفسارات لا تنسوا أنه تسألونا. إلى لقاء قادم في الدروس القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.